بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حلقة النهاردة هنكلمكم فيها عن مشروبات هتخلصك وتطهر الجيوب الأنفية وتطهر عندك البلعوم وهتطهر عندك الجهاز التنفسي. حلقة النهاردة بإذن الله هتنتفع وهتستفاد منها جدا، وهتعرفك حاجات تخليك تركن شنطة الأدوية اللي على طول معاك وكمية الأدوية اللي بتاخدها للكورتيزونات كتير. هنعرفك النهاردة بشرح مبسط ايه مشكلة الجهاز التنفسي وايه مهمته في الجسم. عندما تحافظ على جهازك التنفسي فأنت تقي نفسك من مشاكل كثيرة، على رأسهم المعدة وعلى رأسهم أعضاء الجسم. أولا، الجهاز التنفسي هو الوحيد اللي بيستقبل الميكروبات والفيروسات، فالجهاز ده لازم يتقوى. الجهاز ده مهم. الجهاز ده لما بيضعف في الجسم بيضعف المناعة كلها. الجهاز ده مهم. طبعا الفترة اللي فاتت انتوا شفتوا جهاز المناعة بيعمل ازاي مع ناس، وفي ناس حالتها تدهورت كتير من ساعة فيروس كورونا. فانا جاي لكم الحلقة دي اعرفكم حاجات صغيرة نحل بيها ونطهر بيها الجيوب الأنفية. الناس اللي باستمرار عندهم مشاكل في الجيوب الأنفية ومشاكل رشح، والناس اللي عندها التهاب في البلعوم أو التهاب في اللوزتان وعندهم مشاكل ضيق تنفس أو ألم في الصدر أو ما يسمى بكرشة النفس. النهاردة هنحلها في حاجات بسيطة. الكورتيزونات. الكورتيزونات مدمرة رقم واحد للجسم، ومدمرة رقم واحد لجهاز التنفسي والشعب الهوائية. الكورتيزونات ديت من أصعب الأدوية اللي بتخش. هي ما بتتعبش بس الجهاز التنفسي أو الجيوب الأنفية، لا ده بتتعب كمان المعدة وبتبهدل الحمض بتاع المعدة نفسه وبتبهدل الأمعاء. ده بالإضافة إنها بتبهدل الكبد. كتر الأدوية الكورتيزونات الكتير والبخاخات الكتير، الحاجات دي كلها بتبهدل الجسم كله طبعا، ومضادة للهستامين. فاحنا كده لو شلنا الحاجة دي وبعدناها عن حياتنا اليومية كده احنا حلنا حاجة. الحاجة التانية ايه هي؟ الحاجة التانية المضادات الحيوية. عايز بس اركز في نقطة معينة يا جماعة. المضادات الحيوية دي بتفرق في حاجة معينة. الناس اللي بيجي لها فيروسات غير الميكروبات، بمعنى المضادات الحيوية دي لما بتعالج الميكروبات، ما بتعالجش الفيروسات. فمش كل واحد جاله فيروس من هواء او نزلة برد او عنده التهاب في الجيوب الانفية باستمرار وعامل له نزلات برد متكررة ياخد في مضاد حيوي. انت هنا بهدلت جسمك بهدلة مليها اول من اخر. فافصل وامنع وتعالى ناخد حاجات من الطبيعة. طيب ايه يا دكتور الحاجات اللي احنا ناخدها من الطبيعة؟ اولا الماء. بمعنى اوضح لازم ترطب جسدك. يعني المية كتير على رأس المشروبات اللي احنا هنشربها. الماء، شرب المية الكتير ده بيطهر لك الميكروبات والبكتيريا اللي على الصدر، وبيبدأ يروح ناحية المعدة، يرطب المعدة ويرطب الجسم ويرطب الجلد. ده رقم واحد. رقم اتنين، المشروبات العشبية كلها وعلى رأسها البابونج. يا جماعة الناس اللي بتاخد حباية دواء مثلا، إذا كان لنزلة برد أو إذا كان مثلا مادة بريستامول أو أي مادة تانية فعالة في علاج الأنفلونزا أو علاج الرشح أو علاج الزكام أو المشاكل اللي هي بتبقى على الصدر زي البلغم، ألم في الصدر، الكلام ده كله. الناس اللي بتاخد الأدوية ديت اشرب عشبة البابونج، اشرب منها. والله العظيم فيها فوائد مليها حصر ومليها أول من آخر. 200 ملي يوميا منها في معدل كوب واحد.
200 ملي، خدت بالك؟ فلو شربت كوبايتين او 3 انت خدت 600 ملي جرام من الادوية اللي انت بتاخدها دي، فانت ما بقتش بحاجة ليها. اركن وابدأ اشرب البابونج. دي كان تاني حاجة. اليانسون النجمي، طبعا في فرق بين اليانسون النجمي واليانسون اللي هو العادي او العشبي. في فرق. اليانسون النجمي ده بيتباع في بعض الصيدليات وبعض الهايبر ماركت. اليانسون النجمي ده اشرب منه 3 كوبايات، مذيب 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 لجميع مشاكل البلغم، ومطهر للجيوب الأنفية، ومطهر للصدر، ومطهر للمعدة، ومطهر لحاجات كتير في الجسم، لانه بيشيل الالتهابات اللي موجودة في البلعوم وفي القصبة الهوائية واللوزتان، والمشاكل اللي هي بتبقى موجودة على الصدر من ربو او حساسية او تهيج او كحة او خلافه. الحاجة اللي بعد كده مغلي القرفة. مغلي القرفة مضاد للالتهابات وله فوائد كتيرة جدا، وبيشيل الميكروبات اللي في الجسم، بالإضافة إنه بيتظبط الدهون. يعني لو عندك دهون ضارة كتير بيبدأ اللي هو يشيلها خالص. الناس اللي عندها توتر كتير، شرب النعناع بالنسبة للسيدات مهدئ للأعصاب. طيب بالنسبة للرجال، شرب الليمون. ماذا يحتوي الليمون؟ يحتوي الليمون على فيتامين سي. شرب الليمون مع النعناع بالنسبة للرجال هو مهدئ ومقوي للأعصاب. شرب الليمون في حد ذاته المغلي هو مطهر للمعدة، مطهر للميكروبات، بيطرد الانفلونزا، بيطرد المشاكل اللي هي الغشاء المخاطي، بيبدأ ينظف الغشاء المخاطي كله بتاع الجسم كله، من أول الجيوب الأنفية لغاية العضو الذكري بالنسبة للرجال. والحاجة اللي عايز أوصي بيها وهي حبة البركة اللي رسولنا الكريم اتكلم عليها. حبة البركة دي مهمة جدا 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 جدا. حبة البركة ديت لجميع أجزاء الجهاز التنفسي كلهم، بداية من البلعوم أو بداية من الجيوب الأنفية ثم البلعوم ثم اللوزتان. حبة البركة مهمة جدا جدا لكل داء. حبة البركة لكل داء ما عدا القلب، يعني لكل داء حبة البركة أو الحبة السوداء مهمة جدا. يتشرب منها 3 مرات في اليوم، ويفضل بعد الوجبات يكون على شكل مشروب مغلي. ثانيا الفيتامينات، هنبص لفيتامين سي، وهنبص لفيتامين بي 6 وفيتامين ه. الفيتامينات دول مهمة جدا جدا للجهاز التنفسي، والشعور بالهدوء والإرضاء، والشعور بالراحة النفسية والمزاج المتعكر، ومشاكل الجهاز التنفسي من عند الجيوب الأنفية إلى البلعوم إلى الصدر. طيب دول هناخدهم في إيه؟ بي 6 موجود في البطاطا والكاجو، تمام. فيتامين سي موجود في الليمون، نشرب ليمون كتير على قدر الإمكان. أما فيتامين ه موجود في زيت الزيتون، وموجود في زيت السمسم والبصل. الحاجات دي مهمة جدا جدا جدا. طيب دي كانت آخر الحلقة بتاعتنا، وكان معاكم محمد المغربي. ما تنسوناش بلايك بشير باشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.